تحملت مولاتك شافت علي ابن موسى الرضا مسجى ومسموم. اسمعنا خلي فكرك هنا وعز القاسم يقول ماتت حين ما سمعت بموت الرضا المعصومة، لا شافت رضا الخيل والدم غير رسومة. أقلها مولاتي يا معصومة هذا أخوك القاسم ما شفتي مثل ما شافت زينب. أنا ماتت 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 حين سمعت بموت الرضا المعصومة، لا شافت رضا الخيل والدم غير رسومة. أقول الله يساعدك عظم يا زينب المظلومة المظلومة. أقول له ما أقول سادة اسمع. قال شافت أخوها على الدرى والشمر يقطع من عرى. أنا شافت أخوها على الدرى أنا والشمير يقطع من حرى وجفت بدمها معفرة. بعد شلون مقارنة هاي مولاتي ما تحملتي سمعت بموت الرضا فارقت الحياة. خلنا نقلك الزينب وهاي الليالي زينب بالمدينة لا بفار الموجود أو لا الحسين أو لا علي الأكبر. أقل مولا المعصوم أخو عنشال فوق الرأس وتشيع وتشيع ونعش الطاهر تغسل بدال الماي بالمدمة. وزينب شافت المظلوم جسم على الذرة مقطع، شافت الحسين تسحقه الله يا حسين ضاف طلعت فازعة من في خدره من راد الشمر يذبح عمره عمره تركض والوزع ما تلمه ما بين الجثث يعذر جدمه. يلا ارفع ليدك ما بين الجثث يعذر جدمه صحت شوية شوية اعلى عونك يا ناقة بالمش شوية يا ناقة. أنا زينب أخاف أن ضيعت العرف بي أنا أزيرة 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 واليسر ما لايق عليها يا أزيرة واليسر ما لايق عليها. إجا إمامك الجواد شيع ابو غسله ولا لا كان اقول تخف الهموم ما مات من الماي محروم ولا محروم ولا لعبت على صدر خيالها بويا القام القام اويلا يا ابو اليمه يا مظلوم عيني